شنو الربط بين smart home وبين شركة سرعة الغزال؟ smart home هو brand من براندات اللي تصنعها مصانع ايجيك. مصانع ايجيك بيها عده مميزات، من اهم المميزات اللي بيها انه تصدر 52 دولة بالعالم، كذلك تمتلك اكبر مسبك بالشرق الاوسط، تصنع المسننات وقضبان النحاس بنسبة 58%. هذا المصنع عنده مختبر جاهز يفحص كل منتجاته، وكذلك موثق من المانيا. عندنا ميزة ثانية كلش مهمه، انه هذا المصنع يصنع عده براندات، من ضمنها ال smart home مياه وصرف صحي، براكتو مياه وصرف صحي، الكسر البولي بروبلين الرصاصي والبرتقالي. هذين المنتجات كلهن موجودات بشركه سرعة الغزال. ليش شركة سرعة الغزال قصدت هذا المصنع؟ لانه دائما شركة سرعة الغزال تقصد كل المعارض بدول العالم وتقيم اغلب المعارض بداخل العراق. من تزور هاي المعارض العالمية حتى تنتخب أفضل أجود أنواع المصانع وتدخل هاي البراندات اللي موجودة عندها واللي صنعها بداخل العراق، حتى تساعدنا أنه نبني البنى التحتية بداخل العراق بصورة صحيحة 100%. مثلا عندنا smart home حاصل على عدة شهادات من داخل العراق، من جامعات حكومية ومن مختبرات أهلية، وكذلك حاصل على عدة شهادات من دول عربية، وكذلك حاصل على عدة شهادات عالمية، من ضمنها شهادة الايزو وال DVGW، وهواي اكو شهادات اخرى. بس لكن اوضح لك نقطة مهمة جدا، من تريد تروح تشتري smart home قل له اريد smart home لاي وكيل او لاي صاحب محل. ليش؟ لا تقول له اريد بس smart وتسكت، لانه راح ينطيك smart لكن مو smart home، وراح يقول لك هو هذا ال smart الالماني المصري. انتبه، احنا ما تغير عندنا لا تشيس ولا الكرتون ولا اللون. smart home نفس اللوجو ونفس التفاصيل مالته، صار له فترة كلش طويلة وما عليه اي تحديث. من تروح تطلبه وطلبه باسم smart home.